اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أول في يومنا هذا لنا صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا ورباحا. اللهم صبحنا منك صباح الرضا واكفنا شر ما في القضاء ولا تعذبنا بالجرائم يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم اجعل صباحنا صباح صالحين ومساءنا مساء الذاكرين وقلوبنا قلوب الخاشعين وأبداننا وأبدان المطيعين وأعمالنا أعمال المتقين وألسنتنا ألسنة الذاكرين ونبهنا عن نومة الغافلين وشاركنا في دعاء الصالحين وارزقنا الجنة يا رب العالمين. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب يا أرحم الراحمين. صل على النبي محمد وآله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله